Dua after namaz. Allahu Akbar. Astaghfirullah. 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 Allahumma antas salamu wa minkas salamu. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام.